Bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle chaîne consacrée à l'étude de tout ce qui est pharmaceutique. اليوم غادي نشوفوا les antidiarrhéiques. Les antidiarrhéiques هما الدويات اللي كناخدوهم باش نحبسوا لا دياري اللي كنقولوا ليها بالدارجه سريسره ولا الكرش الجاريه ولا طايحه. اهم حاجه اللي خصنا نعرفوها هي ضروري ما كيكونش شي سبب اللي هو اللي مسؤول على لا دياري، بحال كيف ما ذكرت شي وحدين في الفيديو ديال الجهاز الهضمي لو سيستيم ديجستيف، بحال مثلا اون بريز دونتيبيوتيك اللي كتقتل لينا ديك البكتيريا النافعه اللي الدور ديالها كتمتص دوك السوائل من الفضلات. هذاك الشيء علاش الفضلات كيكونوا سوليد. وكاين عاوتاني انتوكسيكاسيون اليمونتير يعني تسمم غذائي، وهذه هي اللي كاينه بزاف في المغرب سورتو الماكله ديال الزنقه ولا الماكله بالغسيل. وكاين عاوتاني لا بوسيدونتير بالنسبه للوليدات الصغار فاش يلاه كيبداو ينوضوا السنينات كتجيهم لا دياري. دونك هادشي غنزيد نتعمق فيه اكثر فاش غنوصل للشرح ديال الامراض، ما علينا. دونك الدويات ديال لي كلاس دي زونتي دياريك كنداويو بهم غير الاعراض، عاد باش كنزيدو الدويات الاخرين على حساب السبب الرئيسي اللي دير لينا لا دياري شنو هو. وهاد لي زونتي دياريك فيهم حتى هما دي كلاس اللي هما لي رالونتيسور دو ترانزيت، لي زونتي انفيكسيو بكتيريان، لي سوليوشن دو ريهيدراتاسيون، لي ادسوربون انتستينو، لي بونسمون غاستريك، وكاينين اللي طبيعيين كيكونوا 100% ناتوريل جوست بور retrouver لو كونفور انتستينال، وكاين لي ليفيو. دونك نبداو بلي رالونتيسور دو ترانزيت. هادو الخدمه ديالهم كيعطلوا داك لو ترانزيت في الامعاء باش الفضلات ما يوصلوش دغيا للمخرج وتولي غادي جاي للطواليت. والموليكول اللي كنلقاوها في الفارماسي هي لوبيراميد اللي كنلقاوها غير في لي كومبريمي واللي كتعطى ابارتير دو 8 طون، من 8 سنين حتى ل 15 عام كياخدوا حبه الاولى، وعاد باش ابري من بعد كل طواليت كياخدوا حبه، والماكسيموم هو 6 حبات في النهار ما يفوتوهاش. ومن 15 عام والفوق كياخدوا 2 حبات في دقه، ومن بعد كل طواليت كياخدوا حبه، والماكسيموم 8 الحبات في النهار ما يفوتوهمش. بالنسبه لي كونتر انديكاسيون ديال هاد لا موليكول ما كتعطاش في لاكوليت اللي هي لانفلاماسيون دو كولون، كيكون الحريق في المصرع الكبير، وفي الغيكتوليت هيموراجيك هادي سي اون مالادي كرونيك دو كولون، مرض مزمن ديال المصرع الكبير كيولي المصرع الكبير كيدوز بالدم. ندوزو دابا لي زونتي انفيكسيو بكتيريان. كنلقاو لا نيفيروكسازيد اللي كانت كتعطى ابارتير دو 6 ans والفوق، مي حاليا دارت واحد الدراسه ولات هاد لا موليكول كتخاد ابارتير دو 18 ans من 18 عام والفوق، وكتخاد اون اسوسياسيون مع هاد لي رالونتيسور اللي يلاه ذكرتهم. ولا بوزولوجي ديالهم هي من 18 عام والفوق كياخدوا 3 حتى 4 الحبات في النهار، والتريتمون كيكون من 3 ايام حتى ل 4 ايام. الا ما تحيداتش لا دياغي ديك الساعه ضروري تشوف الطبيب. لي كونتر انديكاسيون ديال هاد لا موليكول ما كتعطاش الناس اللي عندهم مشكل في الامتصاص ديال الجلوكوز والغلاكتوز، واللي عندهم لانتوليرونس او فركتوز اللي كيكون عندهم مشكل في الميتابوليزم ديال الفركتوز. ندوزو دابا لي سوليوشن دو ريهيدراتاسيون. مي اولا اجي نفهموا بعدا شنو هي الغيدراتاسيون. دونك كاين هيدراتاسيون اللي كتعني بزاف لي فينومين اللي عندهم علاقه بالماء. دونك مثلا كنقولوا هيدراتي لو كور يعني خاصك تشرب الماء بزاف باش الجسم يبقى ديما هيدراتي يعني ما ينشفش. دونك ملي كتجينا لا دياغي كيخرج الفضلات على شكل ان ليكيد. دونك الا بقينا هكا بلا ما نعاودو نغيدغاتيو الجسم غادي ينشف. هذاك الشيء علاش كاينين لي سوليوشن دو ريهيدراتاسيون اللي يكونوا مكونين من الايون الصوديوم، بوتاسيوم، خلورور والسكر qui permet de maintenir une osmolarité sanguine isotonique afin de prévenir les déshydratations sévères. يعني هو اللي ما كيخليناش نطيحوا في ان الجسم ينشف بزاف. دونك لا بوزولوجي ديالهم على حساب العمر، وكتخلط ساشي مع ان لي تخدو مع اطرو ديال الماء وكتبقى تشرب فيها النهار كامل. واي ساشي تحلات ودازت على 24 ساعه فاي حاجه بقات كتلاح. ندوزو دابا لي زاد سوربون انتستينو. كنلقاو لو شاربون فيجيتال اللي الاكثريه الناس عارفين باللي كيتخاد غير الناس اللي عندهم لي غاز، وهذا خطا. حيت كاينه دراسه اكدات باللي 1 غرام ديال شاربون فيجيتال اون بودر عنده اون سورفاس دابسوربسيون ما بين 400 ل 2500 متر مربع. هادشي علاش بينات الدراسه باللي حتى هو كيتعطى في الحالات ديال التسمم لي زانتوكسيكاسيون اي لومبوزونمون، وزائد انه كيمتص لي غاز. هادشي كيخليه باش يمتص حتى لي بكتيري والمواد السامه اللي كليناها باش ما يدوزوش في الامتصاص ديال الجسم. وما حدو عنده هاد لا سورفاس كبيره ديال الامتصاص. هادشي علاش الناس اللي كياخدوه على ود لي غاز وكنتي كتاخد شي دواء اخر
خاصك تبعدو على الدواء بواحد ساعة قبل الماكلة ولا ساعتين من بعد الماكلة، سينو غادي يمتص لك الدواء اللي خديتيه معاه وما غاديش تستافد من الدواء. دونك لو شاربون فيجيتال حتى هو كيتخاد اون اسوسياسيون مع لي زوطخ كلاس دي اونتي ديارييك، ولا بوزولوجي ديالو اللي في لا فارماسي غتلقاو لي كومبريمي اللي كيبداو من 6 سنين حتى ل 15 عام كياخدوا جوج حبات في النهار، دو بريفيرونس من بعد الماكله، من بعد الماكله بساعتين د المكانه. اما من 15 عام والفوق كياخدوا جوج حبات 3 المرات في النهار من بعد الماكله، يعني جوج حبات في الصباح، جوج في العشيه، وجوج بالليل. اما الوليدات الصغار من الزياده حتى 6 سنين غادي تلقاو في لا فارماسي باللي كاينين غير التقاطر اللي كيتشربوا لي غود بيفابل، اللي من الزياده حتى 6 شهور كياخدوا من 5 القطرات حتى ل 10 القطرات في النهار، ومن 6 شهور حتى العام كياخدوا من 10 حتى ل 15 قطره في النهار، ومن عام حتى 3 سنين كياخدوا من 15 حتى ل 20 قطره في النهار، ومن 3 سنين حتى ل 12 عام كياخدوا من 20 حتى ل 30 قطره في النهار. ودو بريفيرونس كيتخادوا بالليل من بعد الماكله، سوا كيداروا مع شويه ديال الماء ولا الحليب ولا عصير ديال الفواكه، وضروري يتحرك مزيان قبل ما تستعملو. ندوزو دابا لي بونسمون غاستريك اللي كنلقاو فيهم ديوسميكتيت والمونترونيونيت بحال السميكتا وبيديليكس لي ساشي. الا دوينا على السميكتا، فالسميكتا كتبدا من عامين حتى ل 15 عام كياخدوا 4 ساشيات في النهار مده 3 ايام، من بعد كيبقاو 2 ساشيات في النهار مده 4 ايام. اما لي زادولت من 15 عام والفوق كياخدوا 3 ساشيات في النهار، وتقدر تدوبل لا بوزولوجي في الاول على حساب لي سامبطوم ديال لا دياري. اما بيديليكس هذا ريزيرفي جوست بور لي زادولت، يعني غير من 15 عام والفوق كياخدوا 3 ساشيات في النهار. بالنسبه لي كونتر انديكاسيون هنايا كاينين غير بالنسبه للبيديليكس اللي ما خاصوش يتعطى للمراه الحامله وكترضع، والناس اللي عندهم مشكل في الامتصاص ديال الجلوكوز ولا الغلاكتوز. واحد القضيه مهمه سي كو بعض المرات في اون اوردونونس كتجي مكتوبه فيها اس ار او، هذه كتعني سولوتي دو ريهيدراتاسيون اورال، اللي هما لي سوليوشن دو ريهيدراتاسيون اللي دويت عليهم اللي مكونين من الاملاح المعدنيه. اجي دابا ندوزو لي ليفور اللي الخدمه ديالهم il favorise la restauration de la flore intestinale، يعني هما اللي كيرجعوا لينا ديك البكتيريا النافعه اللي كتمتص الليكيد من ليسيل باش يرجع داك التوازن ديال الامعاء. ولا بوزولوجي ديالهم كنلقاوهم في لي ساشي و لي كومبريمي. لي كومبريمي كيتخادوا من 6 سنين حتى ل 15 عام كياخدوا 2 حتى 3 الحبات في النهار، ومن 15 عام والفوق كياخدوا من 4 حتى 6 الحبات في النهار. اما لي ساشي كيتخادوا ابتداء من عامين، من عامين حتى 6 سنين كياخدوا من ساشي حتى ل 2 ساشي في النهار، ومن 6 سنين والفوق كياخدوا 2 ساشيات في النهار. وإلا خديتي لي ليفور وداز 2 جور وما كان حتى شي تحسن ضروري تشوف الطبيب. وواحد الحاجه مهمه سي كو لي ليفور ما خاصهمش يتلاقاو مع ان تريتمون اونتي فونجيك، حيت هذه سي اون انتراكسيون ميديكامونتوز. ندوزو دابا لا ديرنيير كلاس اللي هي لي زونتي ديارييك اللي كيكونوا 100% ناتوريل، والدور ديالهم كيقادوا غير لو ترانزيت انتستينال بور retrouver لو كونفور انتستينال، حيت ملي كتكون لا دياري الامتصاص ديال الماكله في الجهاز الهضمي كيتخربق. دونك الدور ديال هادو كيكونوا ناتوريل وكيعاونوا الجهاز الهضمي باش يرجع الحاله الطبيعيه ديالو. هادو لا بوزولوجي ديالهم كتبدا غالبا من 12 عام والفوق، وكتكون غالبا من حبه حتى جوج الحبات في النهار. دونك هادو هما لي زونتي دياريك. جيسبر تكون عجباتكم لا فيديو، ما تنساوش نكليك سور جيم، تابوناو في لاشين وبارطاجيو لا فيديو باش كاع الناس تستافد. جو فو دي ا بيانتو على بروشين فيديو ان شاء الله.